كسكسي بالقرنيط ساهل وبنين ويعمل 66 كيف. يلا تبعوني. نصبوا شوية زيت ونقليو كعبة بصل والقرنيط اللي نظفناه وصبطناه مليح. نفوحوا مغرفتين كبار طماطم معجونة، مغرفتين كبار فلفل أحمر، 6 سنون ثوم، مغرفة صغيرة تابلو كروية، 3 عود قرنفل، نص مغرفة كركم، فلفل أكحل وملح. نصبوا شوية ماء ونزيدوا الحمص ونخلوها تتقلى مليح. بعد نصبوا الماء لين يتغطى القرنيط الكل في الكل إترا ونص. تو نبسوا الكسكسي بشوية كركم، فلفل أكحل وملح وشوية زيت وزوز عود قرنفل، ونحطوا الماء بشوية بشوية لين نلقاو الكعبة شربت بالكدا ونتحصلوا على القوام هذا، ونحطوه يفور مدة 45 دقيقة ولين تفوح ريحته. بعد نحطوا السفنارية ونخلوها تطيب. كي قريب تطيب السفنارية نحطوا 4 كعبات بطاطا، طابت البطاطا نزيدوا القرع الأحمر وقرين فلفل أحمر، وفي الاخر رشه فلفل اكحل. وهوني كي تفوح ريحه الكسكسي معناها راهو طاب. بعد نمرقوا الكسكسي ونخليوه يشرب بالكدا وما نحركوهش الجملة. شرب مليح نخلطوه. وهكا نكونوا تحصلنا على كسكسي بالقرنيط بنين ويعمل 66 كيف. وما تنساوش تجربوه وتعطيوني رايكم في commentaire. وتوا يلا نتعداو لل dégustation.